Yo، عسلامة الناس الكل، جيتكم اليوم في فيديو جديد باش نحكيو فيه على ال visa d'études لايطاليا. شنو هي الاوراق اللي طلبتهم السفارة؟ شنو هي حكاية ال compte bloqué؟ أنا هي l'assurance اللي نعملها وتتقبل؟ شنو هي حكاية lettre de motivation؟ شنو هي لازم نكتب فيها بالضبط؟ برشا اسئلة يتسالوا واليوم جيت باش نجاوب عليهم، donc تفرج في بقية الفيديو، ما تنساش ال follow وال like. يلا ابقى معايا. فيديو ممكن يكون retard شوية، فما déjà برشا عباد حضروا اوراقهم ولا قاعدين déjà يحضروا في اوراقهم. اما الله غالب، ابتديت في قرايه وفي بالي باش نصور فيديو عندي شهر التالي malheureusement. وحاجه اخرى زادة اللي ما شجعتنيش باش نصور الحقيقة الفيديو، اللي هي ال motivation، اللي مش كان ليا انا، برشا عباد اللي تصور في les vidéos، معناها كيما هكا تعاون العباد. باش نحل parenthèse صغير و juste نفسر لكم شنو هي الحكاية هذي. نحن نعملوا قاعدين en général نعمل في فيديوهات هذوما juste العباد اللي طالعه تقرا، اللي قاعدة تحضر في معناها في ال procédure visa d'études، معناها que ce soit l'Italie، que ce soit البلايص اخرى. معناها ماهيش قاعدين نربحوا فلوس، مش كيما les agences وكالفازات هذيك. قاعدين juste نعاونوا عباد، نقصروا في الثنية حاجات نحنا بالحق عشناهم، حبينا نربحوا خطوات لعباد اخرى ونعاونوهم. فما عباد من العباد اللي تسأل juste بالحق، فما هذه صارت لي انا وصارت لي برشا عباد اخرين زاد نحكي معاهم في الحكاية هذيا، juste يسألوا بالحق، من بعد ما تجاوبهم وتوسع بالك وتحكي لهم، même حتى يعيشك يرحم والديك. فما عباد تخليك بيه وتتعدى، فما اللي ما تجاوبوش يوصل حتى يسبك عادي هكاك، لا تعرف ولا يعرفك. هذيا بالحق حاجات ما تخليكش وما تشجعكش انت باش تكمل تقدم وتعمل فيديوهات وتفصل القراية وتجيب عباد تحكي. بالحق هذا ما خلتنيش انا صخايب باش نعمل برشا فيديوهات هكا، مش كان انا بركة، اما حاجة هذيا ما تخليكش تقدم malheureusement، عكس بلايص اخرى كيما مثلا ال youtubeurs المغاربة الجزائرية. بالعكس، عباد تشجع بعضها وعباد تساعد بعضها، عكسنا نحن malheureusement، خاطر بالحق عباد تهز بعضها. ان شاء الله الحاجة ذي تتحسن بالوقت، وان شاء الله بالحق نلقى motivation بالنسبة لل cas تاعي، يعني نلقى عباد تشجع. بالنسبة للعباد اللي تشجع فيا وتحبني وتحب نقدم، que ce soit نعمل في les vlogs هكا نتاع قرايه، que ce soit فلوجات اخرى اللي déjà باش تلقاهم، برشا فيديو على نيس او بالحق المعيشة، برشا فيديوهات، وان شاء الله جايب فلوجات اخرين. وتو وليت actif اكثر على الانستا والتيك توك والفيسبوك، نهبط في فيديوهات presque زوز ثلاثة في الجمعة. ابقى شجعوني وموتيفيوني، وديما هبطوا لي، معناها يكتبوا لي les commentaires مزيانين كيفكم انتوما، و que ce soit انقدوني نقد بناء ولا انصحوني نعمل فيديوهات هكا ولا نحسن حاجة وكهو. هذا parenthèse باش نسكرو. يلا نرجعو توا للفيزا نتاعنا وشنيا اوراق. بالترتيب، الاوراق اللي باش نبداو نفسرو فيه توا selon اللي مهبطينو في الما و site السفارة، خاطر انت كي باش تمشي نهار rendez-vous نتاعك عندكم ترتيب اخر، ça dépend يتبدل ولا لا. نزيدو نحكيوه اكثر في اخر فيديو، خاطر تو باش نبداو نفسروا الاوراق بالورقة بالورقه، شنو هي تحطوا في كل ورقه، نصائح باش ننصحكم ليها selon l'expérience نتاعي، selon l'expérience نتاع اصحابي. وفي اخر فيديو باش نقول لكم معناها بالنسبة للعباد اللي مازالت ما خداتش rendez-vous، شنو هي كيفاش تاخذ rendez-vous، شنو هي الاوراق اللي تحضرهم قدامك وقت اللي باش تطلب معناها المافيفا، وقداش ال frais نتاع ال dossier وكل شيء حاصيل. donc به اول ورقة اللي هي ال formulaire. بالنسبة لل formulaire هذايا، ما غير ما تكسر راسك، باش يعطيه لكم غاديكا، باش تعمروا غاديكا. مثلا ماكش باش تهزو معمر، اما باش تهز يعطيوك الورقة هذيك تعمر formulaire tout simplement. شنو باش تحط فيه؟ تحط فيه اسمك، شنو باش تقرا، ال passeport، les documents، les données juste نتاعك انت، معناها juste formulaire كيما اي formulaire في اي بلاصه. وزيادة اسهل من هذا الكل، باش يعطيوكم déjà formulaire معمر تبع عليه، معناها حاجة سهلة على الاخر. مع ال formulaire اللي باش نعملوه طالبين زوز تصاور، هما حاطين تصويرها بركة، اما ميسالش، عندنا زوز تصاور ان شاء الله، حتى الالبوم الكل نتاع تصاور حاجة عاديه. المفيد معناها الاوراق نهزوهم كاملين وبالزايد. عملناو انا وقتها كي نحضر في ال dossier، عملت dossier الفيزا نتاعي، ال dossier نتاعي الكل حاسيلو عملت عليه، مشيت وقتها المنار وقت عملت عليه copie الكل، خاطر فما حاجة باش يطلبوا عليها، باش يطلبوا علينا l'original. تعال نقول لكم شنو l'original شنو هي ليه، وفما حاجات باش يطلبوا عليهم copie، تنجم من عام لعام تختلف، وحاجه ماهيش باش تقلقنا نحن ال dossier الكل كي نعملوا عليه copie. اللي باش نهار ال rendez-vous باش تعطيوكم ورقه، باش يقول لك copie من هذه والا l'original. ال copie تحط له copie في ال dossier، l'original باش تحط l'original. حاجة simple، ما نستاسيوش رواحنا وما تقلقنيش كان باش نخسروا قداش 10,000 ولا اللي هي باش نعمل copie ال dossier نتاعنا الكل، حتى كان en cas où تقعد لنا ديما copie. الورقة الثانية اللي طالبينها اللي هي فوتوكوبي من ال passeport نتاعنا. ال passeport نتاعنا لازم عنده اقل حاجة 15 شهر معناها valable. شنيا يبدا فما برشا عباد تسال est-ce que تقلق نبدا محطوط فيه نخدم، est-ce que تقلق نبدا محطوط فيه طالب؟ لا، حاجة عاديه. بالنسبة لي انا محطوط فيه اللي انا نخدم، قدمت فيزا وخذيت لي فيزا، donc حاجة عاديه. على الاخر برشا عباد تصبوا وهما يخدموا، برشا عباد تصبوا اللي هي طلبه، وعادي معناها حاجة ما تقلقش. هذه من بعد نحكيو خاصة في lettre motivation شنو تحط وشنو تكتب بالضبط. باهي، حاجة أخرى بالنسبة لل passeport، باش نحاول نعطي خاطر les cas تاع العباد الكل والأسئلة اللي جاتني معناها que ce soit في ال privé، que ce soit ريتها في les groupes وكل. هذا زاد cas تعديت به انا، هذا passeport déjà انا جددت قبل ما نبدا procédure فيزا، déjà في université اللي صبيت ال passeport القديم، وهذا passeport جديد بديت به وقت ال procédure فيزا. donc انت كي باش تجدد ال passeport معناها تنجم تطلب تخلي النسخة القديمه. حطيت ال passeport هذا بتبيع copie منه وحطيت copie من ال passeport القديم en cas où، خاطر في universitaire بال passeport القديم. ال document الثالث اللي هو ال préinscrit نتاعنا من universitaire، تدخل ال site universitaire، تخرجك ال préinscrit ال finale هذيك نتاعك وتهز منها deux copies. normalement حسب ما طالبين بلي نتفكرها وقت نهزو deux copies، copie عادية، وخاطر انت ريت copie هذيك باش ظهري يخليو عندهم copie وباش يعطيونا وقتها copie مع ال passeport ان شاء الله كي باش تاخذ فيزا. ال document الرابع اللي هو اكثر document نعتبره انا جوجمة في هال procédure هذيا، في هالحلمه. ال document الرابع هذايا اللي هو compte bloqué. باهي، compte bloqué، فما عباد تعمل compte bloqué وفما عباد ما تعملش، ما تسحقش compte bloqué. شكون هم العباد اللي ما يستحقوش compte bloqué؟ اللي هما اللي عندهم bourse d'État كيما MAECI و Investire Talents، déjà حكيت فيهم brièvement في الفيديو الاول وكنت باش نعمل فيهم فيديو الحقيقة نفسرهم par détail وحدهم معناها. mais malheureusement déjà فسرت لكم في اول فيديو علاش ما لقيتش برشا motivation. ان شاء الله راني رجعت بقوه، وان شاء الله بتشجيعكم انتوما وقلبي. اللي عنده bourse Investire Talents والا MAECI ما يستحقش compte bloqué، وزاد ما يستحقش assurance، معناها لا يعمل assurance يستحق compte bloqué. وظهر لي حتى ال frais بتاع ال dossier ظهر لي ما يدفعهمش. نسيت برشا ال détail هذايا، اما حزين مش مهم، حتى كان تدفع ما تدفعش، déjà انت باش ترتاح من l'assurance، ترتاح من compte bloqué، donc الاخر ما عنده ما مش في اثر. بالنسبة للعباد الاخرى malheureusement تستحق compte bloqué، اللي هو السنة 2025 طلع compte bloqué ولا presque 7000 اورو، ظهر يجي في 24 مليون. به، فما des solutions des comptes bloqués، فما ديما في اي مشكل فما ديما حل. donc انا باش نحاول نعطيكم حلول القانونيه، ما نشجعش برشا على الضربين ضربين les comptes bloqués وضربين ال dossier، خاطر هذاك من بعد راهو يفيقوا بيك باش تضرب 5 سنين. déjà صارت عام ناول وصارت في كل عام. ال solution بالنسبة لل compte bloqué هي tout simplement كان عندك معناها عباد من الفاميليا ولا من صحابك معناها يسلفوك ال somme هذيك، وبعد تاخذ بها الفيزا انت، بعد كنت نجم débloquer، sinon بعد كي تطلع غاديك ترجع لهم الفلوس. هذه هي معناها ال solution اللي موجودة. ورقة ال compte bloqué اللي باش تعملها لكم البنكة، تو باش نجيو باش نخليكم موديل انا في ال description لوطا، لازم يبداو كلمات موجودة كلمات فيها، sinon راهو ما يقبلوهاش الورقة، معناها déjà ينجموا يرجعوكم معناها. واحنا باش نيفيتيو هذوم الكل لازم نطبقوا كل شيء اللي يقولوا به، اللي هي فما كلمة irrévocablement لازم تحطوها. déjà ال modèle هذاك باش نحطوه لكم توريهم البنكة، هما يعرفوه وتسيوري اللي الكلام هذاك موجود، معناها فما كلام irrévocablement، تحط ال montant اللي بالضبط متبلوكي، وهاي محطوطة 500 وترى قداش حصيلو اللي هي باش يبعثولك معناها كل شهر به. وفما كلمة زادة تحط 13 mois من période من سبتمبر، حتى من سبتمبر 2025 حتى شي. لاكتوبر 2026، حاجة كيما هكا. في الورقة اللي نحطها لكم تلقاو كل شيء. الورقة الخامسة نتاعنا اللي هي réservation تاع الطياره. تقول لي انت باش نعمل انا réservation تاع الطيارة واني مانيش ضامن ال billet، شو قاعد ندفع في الفلوس في لا، فما حل اللي هي les agences de voyage. علاش قلت لكم انا باش تمشيو تتعاملوا مع l'agence خير؟ خاطر l'agence باش تقص لكم aller و retour، باش تعطيكم confirmation، ما نعرفش، تقولوا حق ال billet مليون مثلا، باش يعطيكم ورقة تثبت زعما اللي انت خلصتوا في المليون، معناها ال réservation هذيك راهي billet comme quoi billet راهي مقصوصه، تهنيو راهي مقبوله. و les étudiants الكل راهو عملوا هكا، ال billet راهي مقبولة بال date هذيك، بال retour هذيك، راهو السيد هذايا راهو خلصني معناها في ال prix تاع ال billet نتاعو. donc ال document السادس اللي هي l'hébergement. كان ما عندكش شكون انت عايش في ايطاليا ويعيش في البلاصة اللي انت طالع باش تقرا فيها، وتبعدش distance معناها كبيره، حاجة logique، donc تجيب l'hébergement من عند السيد هذاك اللي هو باش تسكن عنده. sinon كان ما عندكش هذايا، باش تعمل حل اخر اللي هو عملناه les étudiants، اللي هي مع نفس l'agence باش يقص لك اوتيل، باش يحط لك هو 30 jours. انت بالطبيعة ماكش باش تدفع 30 jours، juste ورقة كهو باش يعطيك اللي انت مخلص frais تاع l'hôtel هذاك اللي باش يجي، ما نعرفش، نقول 3 ملايين اللي انت مخلص. بالنسبة لل documents 5 و 6 اللي قلنا عليهم، تاع ال réservation تاع ال billet aller retour ونتاع l'hôtel، باش نحطوا l'original نتاعهم، l'original اللي عطاوهولنا نحطوه، نعملوا نحنا copie عليهم الزوز ونخليوهم الوراق لينا نحن. علاش انا ديما نقول لكم نعملوا copie على ال dossier نتاعنا الكل؟ بالنسبة les deux documents هذوما باش نحطوا original. بالنسبة للاوراق اللي قلت لكم عليهم الكل نحطوا copie، وديما نهزوا l'original نتاعنا. ينجموا يبدلوا ويقول لك اعطيني original. بالنسبة لل compte bloqué الحقيقة نتفكر اللي نحطوا copie مش original، اما ديما نهزوا الاوراق الكل، que ce soit original والا copie منهم. قولوا copie نعطيهم copie، قولوا original نعطيهم original. ال document السابعة نتاعنا اللي هي l'assurance. به بالنسبة لل assurance هنا المافيفا تتعامل مع معناها agence d'assurance اللي هما يتعاملوا معها. ظهري انت تدفع 300 دينار بالنسبة لل assurance، اخطى بتبيع ال frais visa، traitement dossier و frais visa، هذوك اللي تدفعهم. وفما des assurances اخرين زادت تقبلهم المافيفا اللي هي كيما مثلا BH Bank، assurance BH Bank اللي هي تحوس في 83 دينار، 90 دينار، ال zone هذيك، حسيت ما بالضبط، نجم تزيد، اللي هي يقبلوها به. هنايا من بعد حقيقة انا ما نعرفش est-ce que من بعد باش تقبل يقبلوها في ال permesso غاديك لا. كان فما عباد déjà عملوا procédure ومشيو ب assurance BH، ينجموا يكتبونا في الكومنتات مقبولة ولا لا. انا ما عنديش فكره. بالنسبة assurance المافيفا انا ما حبيتش نكسر راسي برشا، عملتها هي ومقبوله معناها في ال permesso غاديك، خاطر كي باش تعمل permesso باش يطلبوا عليك parmi الاوراق اللي يطلبوهم اللي هي l'assurance. به هنا زاد l'assurance فيها كلام لازم يتكتب، كيما فاست compte bloqué لازم تتكتب sans limitation، تتكتب 365 نهار اللي هي من بعد تكتب زاد ال période، معناها من وقتاش لوقتاش، معناها الحاجتين هذوما لازم يبداو موجودين، que ce soit باش تعملها مع المافيفا هما يحطوها directement، والا كان باش تعملها مع des agences اخرين. فما برشا اخرين مثلا مقبولين، نعرف انا برشا عباد طلعوا نتاع BH هذيك، طلعوا بها برشا. وزيد اسالوا برشا، فما les groupes partout اللي نعرفوهم، les groupes فيسبوك ولا واتساب ولا هي، زيدوا اسالوا يعني l'assurance اللي طلعوا بها، خاصة في العام اللي انت قدمت به الفيزا، انا l'assurance اللي تقبلت، معناها تولي تربح فلوس ك différence هذيك تربحها انت، تزيد تطلع اكثر معها. الورقة الثامنة نتاعنا اللي هي ورقة ال prise en charge. بعكس مثلا في فرنسا، ال prise en charge هنا ما تنقصلكش malheureusement شطر ال compte bloqué ولا تنحيه كله. هنا ورقة prise en charge ورقة لازمه، واللي باش يعمل prise en charge ينجم يكون بوك ولا امك ولا ينجم يكونوا الاثنين. بالنسبة ل des cas اخرين، فما عباد ونعرفهم انا عملوا لهم prise en charge عباد اخرى تقرب لهم، كيما خالهم كيما عمهم. ما هنايا باش تزيدوا، نزيد نقول لكم اوراق prise en charge شنيا باش تزيد. donc كان باش يعمل لك بوك ولا امك، donc حاجة واضحه. كان باش عبد اخر يقرب لك او تبين صله القرابه، ومثلا تزيد مضمون فازات كيما هكا تنجم تزيدهم، معناها باش juste باش ت prouver، معناها باش تقوي ال dossier بتاعك وتزيد ت prouver صله القرابه، معناها ن éviter و اي risque. به اوراق ال prise en charge اوراق. مش ساهلين برشا ومش صعاب، فهمت؟ اوراق juste باش يحضرهم لك اللي باش يعمل لك العبد اللي باش يعمل لك prise en charge، والا كان في cas اخرى beaucoup ممكن ينجموا يعملوا لك زوز prises en charge. donc يحضروا اوراق، الاوراق اللي هي باش يحضر attestation travail، بالطبيعة باش تكون مترجمة و apostille، معناها ب trois fiches de paie تاع اخر trois salaires معناها خذاهم هو. بالطبيعة قبل ما تقدم الفيزا، مثلا باش تقدم انت، ما نعرفش، فيزا نقول باش تقدم في جويليا، بالطبيعة شهر جوان، شهر ماي وشهر افريل. كيف كيف تخرج له نتاع ال6 اشهر الاخرانيين من عند البنك، هو يخرج لك، بالطبيعة مش انت باش تخرج له، يخرج لك نتاع relevé de compte نتاع اخر 6 اشهر باش تزيدهم زاد ال dossier. كون ماكش باش تترجمهم خاطر كلهم فلوس، معناها ما يسحقش الترجمه، هذه الورقة ما تترجمش. attestation de prise en charge اللي هي يكتبها لك ويصححها في البلدية وكل، وتترجم بالطبيعة apostille، وتنحط لكم في ال description exemple منها. افيلياسيون سي ان اس اس ولا سي ان ار بي اس سولون هو ال cas، كان بيخدم مع l'étatique normalement CNRPS وال privé CNSS. الحقيقة ما نعرفش برشا، تاع العبد اللي باش يعمل لكم prise en charge هو يعرف بالضبط. انت juste تعطيه les documents المطلوبين اللي قلت لكم عليهم وهو تيحضرهم لكم. واخر document في ال prise en charge نتاعنا اللي هي déclaration d'impôt نتاع اخر عام اللي هي 2024، خاطر 2025 عام مازال ما فيش، ما نجمش يعملها، donc اخر عام اللي هي 2024. Les documents اللي قلنا عليهم هذوما الكل باش تحط l'original نتاعهم مترجمين لل italien، بالطبيعة الا نتاع البنك اللي هما كلهم معناها des chiffres ما عندهم ما يترجم. ال document التاسع نتاعنا اللي هو l'extrait de naissance، مضمون الولادة بالفرنسي ونترجموه نعملوا له l'apostille بالطبيعة بال italien، و l'attestation de vie collective بالطبيعة تترجم وتعملوها l'apostille. les documents هذوما زوز نحطوهم original، كيما قلت لكم ديما نعملوا copie ونهزوها معنا. كان محطوطة copie نحطو copie، محطوطة original نحطو original. ال document العاشر اللي هي situation socio-économique اللي طالبينها منها، اللي هي tout simplement déclaration d'impôt اللي باش يعملها لك العبد اللي باش يعمل prise en charge. donc ال document العاشر déjà انا قلت لكم عليه، ونهزو l'original نتاعنا، بالطبيعة نعملو copie نخليوه على جنب. باهي، ال document numéro 11 اللي هي l'attestation de langue. علاش قلت لكم فما des facs واللي هي قليل ما يطلبوش attestation de langue، اما من بعد نقول لكم راهو يطلبوها السفار. ب attestation de langue كان باش تقرا بالطبيعة بال l'anglais، باش نحطوا attestation de langue بال l'anglais، B2 نتاعنا بال l'anglais اللي هي minimum، sinon attestation B2 في l'italien. هنا في l'italien يقبلوا سفارة test en ligne. ال document numéro 12 نتاعنا اللي هي déclaration de valeur، وما ادراك ما déclaration de valeur اللي تعبت برشا عباد. الحقيقة انا ما تعبتنيش وقت لقيت ال rendez-vous فيسا، اما تعبت برشا عباد. وان شاء الله كان تحبوا العباد اللي باش تقدم معناها العوام الجاية نعمل لكم فيديو عليها، وان شاء الله باش نعمل لكم فيديو عليها كيفاش تاخذ déclaration de valeur فيسع فيسع من غير حتى قلق. باهي، نهزو ال déclaration de valeur نتاعنا، باش نهزو ال copie وديما نهزو l'original، ونهزو الدبلوم نتاعنا نتاع اخر دبلوم قبلاني، que ce soit bac كان باش تقدم بال licence، والا licence نتاعنا كان باش تقدم ماستر، والا هزهم الكل خو على ابوه، copie وال original، ونخليوها معناها معانا. كان طلبوها طلبوها، ما طلبوهاش خليوها ونروحوا بها. بالطبيعة مش باش يهزوا l'original، هما باش يهزوا ال copie في ال cas هذا. اخر حاجة طالبينها السفارة اللي هي ال lettre de motivation. باهي، مع ال lettre de motivation تنجم تحط ال CV نتاعك. باهي، بالنسبة لل lettre de motivation كان باش تقدم بال l'anglais، باش تمشي تقرا بال l'anglais تحطها بال l'anglais، وكان باش تقرا بال italien تكتبها بال italien، وهوكا ChatGPT نجم يعاونكم في ال cas. معناها tout simplement من الاخر باش تكتب معناها انا الشخص هذا صاحب passeport هذيك، تقبلت في الماستير هذيك في البلاصة هذيك، الماستير هذايا راهي عجبتني، والقرايه في ايطاليا راهي قرايه باهيه وقويه و diplôme international، وكل اللغة هذيك juste معناها نكتبوا اللغة هذيك تيكتب لكم tout simplement ChatGPT. به كان به هنا باش نعطيكم des cas. كان عندك pause وقصيت معناها حاول عامين 3 عام، اللي هو باش نحاولوا نكوفريوها هنا في ال lettre de motivation وفي ال CV نتاعنا. مثلا نعطيكم cas، انت قريت licence نتاعك ومن بعد عملت pause عام ولا عامين ولا اللي هو، وتوا قدمت procédure، معناها عندك هنا توقف عامين، نقولوا نحن عامين هذوكم نحاولوا نغطيوهم باش تقولوا لهم tout simplement في ال lettre de، خاطر الحاجة الوحيدة لو اللي باش. تحكي بها انت مع السفارة كان lettre de motivation باش توضح بها. اهم حاجة يبدا ال parcours نتاعك حاجة واضحه، que ce soit في lettre motivation نتاعك والا في ال CV. مثلا تبدا قاري licence هنايا informatique، donc باش تطلع تكمل ماستير في ال domaine informatique، حاجة ما جاورها، معناها حاجة قريبه لها وعلى الاخر. ما تجيش تعمل مثلا licence هنايا informatique وباش تطلع تقرا ما نعرفش نقول génie mécanique، حاجات بعاد على بعضهم، ينجموا يطيحوك entretien والا ينجموا ما يقبلوكش visa. donc حاجة تبدا parmi الاسباب اللي ينجموا يطيحوا عليها لل entretien مع كبر في العمر. كبر في العمر هنا فما عباد راهي طلعت فيزا راهي عمرها 33 وحتى même اكثر، اما juste باش يرجعوا لك باش يقولوا لك مثلا انت شنو بعد العمر هذا كل، بعد ال parcours اللي عملته، شنو اللي خليك ترجع تقرا؟ انت في اللحظة هذيك مش l'entretien باش يقعد سوايع، باش يقعد درج درجين كان طارت الاكثرية فيسع فيسع باش توصل لهم المعلومة وتفسر لهم راني انا طالع ليه باش نقرا، طالع motivé باش نقرا. صحيح عمري كبير ودرا شنيا، اما راني ال motivation بتاعي بتاع قرايه. والا كان طيحوك مثلا على domaine بعيد على ال domaine هذاك، لو انا بدلت ال domaine هذاك خاطر عندي السبب نتاعي مفيد، انت تبدا مقتنع بالسبب هذاك باش تعرف توصله للعباد وتفسر. normalement عطيت كل شيء شنو نجمو نكتبو في ال lettre de motivation، وعطيت ال cas نتاع عباد كيفي انا نتاع عندك pause نتاع عامين ثلاثة عام اللي هو مفيد، العام هذاك والا العامين تغطيها. اني قلت لكم تنجم تغطيها ب attestation de travail، تغطيها ب des formations، des stages عملتهم، تنجم تغطيها تقول لهم مثلا قاعد نقرا في ال langue، نحضر في ال langue معناها لل test اللي هي تنجم تعملها لو عام بركة تقرا في ال langue، مش تقعد تقرا فيها مهما كانت صعيبة ال langue. ما تنجمش معناها تقول لهم لو عامين وثلاثة نحضر في ال langue، معناها تقول لهم انا عام قاعد نحضر فيه باش نعدي ال test. معناها كان هنايا كملنا les documents الكل اللي طلبتهم السفارة وفسرت لكم بالورقة بالورقة وشنو هي انا اللي تهز copie وانا هي original. اما كيما قلت لكم مش بعد ما تقولوش انا قلت لكم لا هز copie هذايا وطلعوا يطلبوا original. تهز الوراق الكل نتاعك original وتهز مع عليهم copie وتصاور. قلت لكم هز بزايد تصاور، كل شيء تهز بزايد، معناها حتى فلوس هز بزايد. ديما تخلي روحك risqué في حتى شيء. توا كيفاش ناخذ rendez-vous؟ ال rendez-vous ناخذوه بالتليفون، اما قبل هذا لازم نبعثوا mandat، تمشي للبوسطة وتعطيهم ال numéro نتاع mandat، تدخل لكم زاده copie نتاع ال mandat اللي هي normalement 68500، normalement ال somme هذيك تنجم تزيد، تنجم ماهيش باش تنقص بالطبيعة باش تزيد. تمشي للبوسطة وتعطيهم معناها ال numéro هذاك وتقول لهم اللي انا باش ال frais نتاع الفيزا، مش frais traitement dossier، وتبعث لهم معناها ال mandat هذيك. بعد ب 24 ساعة 48 ساعة تعمل تطلب numéro Almaviva. normalement يخليكم ال numéro هوني، يخليه لكم في ال description وتلقاه ال numéro معناها في ال site Almaviva. تطلبهم تقول لهم انا معناها تعطيهم numéro passeport ويسالوك على اسمك وكان numéro تليفون وكل الاوراق هذيك. ال documents اللي لازمك يبداو قدامك اللي هو ال passeport نتاعك باش تقرا منه numéro ال passeport واسمك اللي تبدا لازمك حافظه بالصحيح. وهنا اسمك لازم يبدا مكتوب كيما في ال passeport كيما في les documents تاعك الكل. هذا point ما قلتيش اما اني قلتها تو. باهي، ورقة ال billet، réservation تاع البيي باش تعطيهم ال date، ورقة ال compte bloqué اللي باش يركزوا معاك ويفيريفيو كلمة مكتوبة irrévocablement ومكتوبة ما اللي هي على 13 mois، وبالطبيعة ال montant هذاك بالصحيح ينجم يكون أكثر OK، أما impossible أقل. هذوما الوراق اللي تبدا محضرهم قدامك باش تملى عليهم. بعد تاخذ ال rendez-vous نتاعك، نهار ال rendez-vous باش تهزوا الوراق نتاعكم الكل، باش تهز l'original بالطبيعة copie. نعرف الحكاية عاودتها برشا مرات اما ميسالش ننسيستي عليها. باش تهز كان طلبوا عليك original تحط original، طلبوا عليك copie copie، كل شيء يهزوا بزايد حتى الفلوس. كان لا قدر الله l'assurance اللي هزيتها ما قبلوهاش، ميسالش اعمل معاهم l'assurance هما تجيك في 300 الف خير من لا قدر الله تتروفز في الفيزا. باهي، بالنسبة لسوم l'assurance قلت لكم 300 ينجم يطلع. بالنسبة لسوم frais de visa اخت ال frais traitement dossier هذيك اللي هي كيما قلت لكم من الاول تدفعها في البوسطة، تبعث mandat في البوسطة. frais visa باش تدفعها sur place اللي هي normalement 140 160، الحقيقة ما نتفكرش بالضبط، تزيدوا تشوفوا في les groupes واسألوا العباد. sinon انا كان عرفت قبل ما نهبط الفيديو نكتب لكم هون السوم، sinon تنحط لكم بعد في ال description ولا نكتب لكم كومنتات. باهي. هنايا الوراق نتاعي وضحناها الكل، وضحت لكم فاست lettre de motivation شنو لازمك تحط فيها، شنو ما لازمكش تحط فيها، فاست CV. وهنا n'insister ونعاود مرة أخرى، لازم اللي تبدأ حاطه في ال CV يبدأ parcours ك واضح كما اللي كاتبه في lettre de motivation، حاجة logique. هنا وضحت لكم كل شيء، وضحت les documents الكل، حاولت نعطي زاد des cas نتاع عباد تعداو بتجارب اخرى، ممكن انت منهم اللي تتفرج فيا. donc حاولت نفسر كل شيء. sinon كان فما حاجة اخرى مش واضحه، ما يسالش اكتبوا لي في les commentaires نجاوبكم هوني، والا ما نعرفش نعمل فيديو اخر تاع questions réponses نتاع les questions، اكثر questions تعاودوا ولا des questions نتاع حاجات مش واضحه، نعاود نعمل لكم فيديو نتاع هكا نجاوبكم عليهم. كان préférez هكا قولوا لي، sinon نجاوبكم طول مثلا في les commentaires. هوني الفيديو نتاعنا وفيه، ان شاء الله يكون عجبكم. انتم ما تنساوش ال follow وال like. قاعد نزرب بالحق في الفيديو خاطر نحب نهبطو le plus tôt possible، ما نعرفش وضربني ما نعرفش stress خاطر نحاول نزرب، نحاول زاد ما ننسى حتى شيء، خاطر كل détail مهم لكم انتوما وما لازمنيش نغلط في حاجات اللي هي بالحق تلعب بمستقبلكم. ما نجمش نعطيكم info غلطه. حاولت نلم des infos الكل من selon l'expérience اللي عندي انا ديك الصغيره، l'expérience نتاع اصحابي، لمت des infos اخرين، سالت وشفت باش نجم نعمل لكم الفيديو هذايا اللي هو ماني باش بالحق باش يسهل لكم ال procédure فيزا ليكم انتم العباد اللي باش ت postuler من بعد. ان شاء الله بالحق العباد تقدر المجهود اللي انا عملته. انتم ما تنساوش تعملوا كل follow وكل like، تعاونوني بال motivation، بالكلام الباهي وبالافكار الباهيه نتاعكم، بالنقد البناء وبالكلام المزيان. انتوما كيما قلت لكم كل follow وال like هذيك فرقعوها، وديما تفرجوا في فيديوهاتي وديما شجعوني بالكلام وبالافكار الجديده، وان شاء الله انا نقعد ديما actif ونحبط في الفيديوهات، que ce soit des vlogs نتاعي اللي انا مغروم ونحب نصورهم، اللي هي ندور ونصور ونصور لكم العيشة. sinon الفيديوهات هكا نصور كل مرة ساعات بتاع قراية بتاع فازات كيما هكا. وان شاء الله ان شاء الله باش نهبط لكم زاد des mini vlogs على تيك توك وانستا، ابقاو تتفرجوا فيك تاع كيفاش تطلع تكري في ايطاليا، كيفاش تلقى الكري، كيفاش قداش المعيشة، كيف فما برشا حاجات قاعد، برشا افكار ان شاء الله باش نصورهم. اما نصورهم وال motivation والمدخول اللي هو مدخول ماهوش فلوس، اما المدخول نتاعي اللي هو تحبكم انتم وتشجيعكم ليا انا باش نجم نكمل. و bye bye الناس الكل، ciao ciao، تلقاوني في ال vlogs الجايين جدد. bye bye.